ذنبه احتاجت إلى رحمتك وأنت غني عن عذابها. اللهم إنا لا نعلم من ظاهرها إلا خيرا وأنت أعلم بها منا. اللهم إن كانت محسنة فزد اللهم في إحسانها وضاعفها لها، وإن كانت مسيئة فتجاوز اللهم عنا وعنها واحشرها مع من تتولى من النبي والأئمة المعصومين صلواتك عليهم أجمعين، وعندك نحتسبها يا رب العالمين، وأخلف على عقبها في الغابرين، وارحمنا وإياها برحمتك يا أرحم الراحمين. الله أكبر. الفاتحة.